اهلا وسهلا بالحبايب، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كما العادة. هاد النهار فيديو حلاوة. علاش؟ الفيديو اللي قبل من هذا كان سبق لي وشاركت معكم فيه مشتريات ديالي من SHEIN، من ضمنهم كنت خديت واحد المايو وكنت قلت لكم ما نقدرش نلبسو بحال هكاك معيق، انا غنخلي لكم التصويره ديالو هنايا. وبما انني styliste خاصني نصوفي راسي، انا صراحة قلبت في ال site ديال SHEIN على بديت لربما نلقى شي كاش مايو ليه ولا شي حاجة تناسبو، mais ما لقيت. مشيت وخديت ليه الثوب هذا، راه تا سبق لي وشاركته معكم. هذا لا عرفتي مشكل ديال الاضاءة، خاصني نبين لكم حتى حاجة، خاصني نهضر غير انا. المهم عندنا يا ربي يا ربي امتى نشري ديك ال ring light. المهم علينا، كيف ما شفتوا في البداية ديال الفيديو انا راني رسمت الرسمة كيفاش غادي. هذا المايو هنايا درت الكاش بحال هكا، وهذاك الثوب غنديروه هنا في الكاش مايو، غادي نديروه حتى هنا خويطات بحال هكا باش يجي داك ال rappel لاصق في المايو بحال راه مشري هكاك. اصلا غادي نوريكم قبل وبعد كيفاش كان وكيف اصبح. غير انا دابا غادي نمشيو غادي نقاد ال patron، غادي نشارك معكم غير لقطات، ما نقدرش نشارك معكم بالتدقيق حيت انا ما كنعطيش الصراحة هنايا الباترونات ما كنعطيش الدروس. عرفتي علاش كنعكز؟ هو اسبابي هو l'éclairage، حيت ما كنعرفش هاد الكاميرا عندي بالكوريا وما كنعرفش كيفاش نريقل فيها الاخر les paramètres ديال l'éclairage، داكشي علاش كنعكز انني نصور شي فيديو وصافي كيطلع لي الدم كندير مناقص، وانا اي حاجة تقلقني كندير مناقص. غادي نحاول انني نلقى شي حل ان شاء الله في القريب العاجل. على اين هاد البلاصة اللي راه عجباتني، غادي نطوي هاد الحويجات، ماشي حوايج المهم تواب، غادي نطويهم ونقاد هاد البلاصة ونبقى نصور لكم هنايا. الا كان هكا شي tutoriel ديال الحوايج او شي حاجة خيطتها ولا شي حاجة كنشارك معكم في ال domaine هذا نصورها لكم هنايا وصافي. دابا خليكم معايا لقطات كيفاش غادي نصاوب ال patron وكيفاش غادي نفصل الثوب ونخيطو وصافي، وانتم معايا. هانتوما حبايبي، حيت الضو بدا كيمشي وباش ما نعكش باش نصور لكم ونكمل هذا الفيديو هذا على خير ان شاء الله. المهم هما درت هنايا les morceaux كاملين، درتهم لك بحال درتهم ليكم بحال راني مونطيتهم، بحال كيكون في المونتاج كيف ما كاين في الرسمة. ها هي ياك. غادي يبقى خاصني دابا غير هنايا غادي نخرج، ها هو الثوب هنا باقي شايط ليا ياك. غادي ندير الحزام ها هو هنا، وغادي ندير هاد ال rappel هنا اللي قلت لكم دوك السميطات في الكتاف. صافي بقاو لي غير هاد جوج هادو دغيا نسربيهم باش نخيطهم وتشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. حبايبي اخيرا كملتها، ها هي. شوفوا الباندا هنايا كيفاش درت ليها هكا، درت ليها هادي من غادي هاد التقيبه هادي من غادي تخشى ديك الباندا الطويلة اللي غدور. المهم انا كنوريكم تقريبا غير هكا ال finition كيفاش خدمتها، درت لها هكا السورجي من هنايا. المهم فينيتها، انا دابا غادي نلبسها المانكا وتشوفوها كيفاش دايرة. تبان لكم et voilà. انا غادي نهبط لكم هنا الكاميرا باش تشوفوا. المهم انا بعت الكاميرا le maximum باش هكا تبان لكم، نخرجها شوية. j'espère انها تكون كتبان لكم مزيان يا ربي. بقات الرسمة ها هي. المهم ها هي كيفاش دايرة، عرفتي وريتها لكم بزاف مرة. كنتمنى ان تكون الفكرة عجباتكم، باش هكا اذا بان لكم شي مايو في شي site اولا مباشرة ولا هكا وكان بحال هكا كيشبه لهاد الشكل هكا اللي كيكونوا غير pièce وحده وكتجي معيقه صراحة. كاين اللي ما ولاش بحالي انا ما نقدرش نعوم بها هكا pièce وحده، كتجي شوية ناقصه. وقلبت على شي cache ما عجبني حتى شي واحد ولا شي حاجة كتماشى مع هاد la couleur هادي ديال هاد المايو، ما لقيتش. donc داكشي علاش خديت انا الثوب وهذا. المهم حاولت نموديفي عليه باش هكا يبان بحال راه مشري كامل هو بحال هكا وصافي. كنتمنى تكون عجباتكم الفكرة. هنا غادي يبان لكم واحد شوية هنايا خارج بحال هكا bombé من هاد الجناب، حيت المانكان ديالي ما عندهاش les hanches. خاصني صراحة راه بامكان الواحد يكوموندي بحال هاد المانكان ويدير على قياس le corps ديالو. ممكن ان شاء الله نقدر نديرها، ما عرفتش صراحة. هذا صراحة ما كيشكليش انا مشكل، غير في ال présentation بحال هكا درت شي حاجة على قياسي انا وغادي نلبسها للمانكان ما غاديش تجيها. عافاك تهدني صافي، انا كنحماق عليك اختي. يبقى غادي تصور تهضر معايا يعني الله يستر الله يستر. touche le bois. والى فكرة مقبله ان شاء الله يا ربي. وصافي هادشي اللي كاين. حبيتو حتى نتوما حبيتكم، وتهلاو في راسكم ونتلاقاو في الفيديو ان شاء الله. بسلامه.